السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف يمكن تحديد موقع العنصر على الجدول الدوري بمعرفة توزيعه الإلكتروني؟ الطريقة الأولى والسهلة هي جمع الإلكترونات في التوزيع الإلكتروني للحصول على العدد الذري، ثم الرجوع إلى الجدول الدوري وتحديد موقع العنصر الذي يحمل هذا العدد. الطريقة الثانية، يقسم الجدول الدوري إلى دورات ومجموعات كما تعلم. عدد الدورات ثابت وهو 7 دورات، فلا اختلاف. عندما تقول في الدورة الثالثة إذن سيقع العنصر في الدورة الثالثة. أما المجموعات فطريقة تقسيمها مختلفة تماما وتتبع طريقتين. الطريقة الأولى، تقسم المجموعات إلى مجموعات رئيسية ويرمز لها بالرمز A، يوضع رمز A مع رقم المجموعة، فالمجموعة الأولى 1A والمجموعة الثانية 2A، واللتان تقعان على يسار الجدول، بينما تقع المجموعات من 3A إلى 8A على يمين الجدول. تلاحظ أنه تفصل بينهما العناصر الانتقالية التي يرمز لها بالرمز B، وطريقة تقسيمها مختلفة بعض الشيء، لن أتطرق إليها. أما الطريقة الثانية في التقسيم المجموعات فهي حسب عددها 18 مجموعة، وتتضمن العناصر الانتقالية، فتبدأ من اليمين بالمجموعة الأولى، ثم الثانية، الثالثة التي ضمن المجموعة العناصر الانتقالية، والرابعة، حتى تنتهي بالمجموعة 18 وهي مجموعة الغازات الخاملة. تلاحظ أنه بهذا الاختلاف سيختلف رقم المجموعة، فالعنصر مثلا الألمنيوم حسب التوزيع الأول في المجموعة إلى مجموعات رئيسية A سيكون ضمن المجموعة الثالثة 3A، لكن إذا مشينا على التقسيم الثاني للمجموعات فسيكون من ضمن المجموعة 13. أي التقسيمات نتبع؟ يمكن تحديد المجموعة التي ينتمي إليها العنصر على الجدول الدوري كما ذكرنا من توزيعه الإلكتروني، ونتبع في ذلك طريقتين حسب التوزيع الإلكتروني. إذا كان الطريقة الأولى، إذا كان التوزيع الإلكتروني للعنصر يخلو من المستويات الفرعية دي، وهذا يشمل العناصر ذات الأعداد الذرية البسيطة التي تقع في الدورات الأولى والثانية والثالثة، هذه نتبع فيها تقسيم المجموعات الرئيسية 1A 2A 3A 4A وهكذا، حيث لا يكون العنصر ضمن المجموعات B، لأن هذه العناصر تبدأ من الدورة الرابعة، ومن أول عنصر انتقالي وهو الإسكانديوم يبدأ تعبئة المستوى الفرعي D، وبوجود المستوى الفرعي D يبدأ الاختلاف في اعتبار رقم المجموعة التي ينتمي إليها أي عنصر. لنأخذ على سبيل المثال الألمنيوم، توزيعه الإلكتروني 1s2 2s2 2p6 3s2 3p1، أو باختصار توزيع الإلكتروني للنيون 3s2 3p1. تلاحظ أن آخر مستوى طاقة رئيسي هو المستوى الثالث، إذا تقع أو يقع هذا العنصر في الدورة الثالثة، أن رقم الدورة يساوي رقم المستوى الخارجي الأخير. أما رقم المجموعة فهو مجموع الإلكترونات في مستوى الطاقة الأخير. اتفقنا أن مستوى الطاقة الأخير في الألمنيوم هو المستوى الثالث كما يظهر من توزيعه الإلكتروني. إذا مجموع الإلكترونات في المستوى الأخير 3S لديها إلكترونان و3P لديها إلكترون واحد، إذا مجموع الإلكترونات 3 إلكترونات. إذا يقع هذا العنصر أو الألمنيوم يقع في المجموعة الثالثة، إذا في الدورة الثالثة المجموعة الثالثة. تلاحظ عدم وجود المستوى الفرعي D هنا، إذا نتبع هذا الترقيم، فيكون الألمنيوم موجود في المجموعة الثالثة الرئيسية 3A، أو بإمكانك أن تقول موجود في المجموعة 13. لنأخذ مثالا آخر، البوتاسيوم، توزيعه الإلكتروني، التوزيع الإلكتروني للأرغون مع 4s1، إذا رقم الدورة هو رقم المستوى الخارجي الرابع، إذا الدورة الرابعة، وفي المجموعة حسب عدد الإلكترونات في المستوى الخارجي لدينا 4s فقط، إذا سيكون ضمن المجموعة الأولى، إذا في الدورة الرابعة المجموعة الأولى يقع البوتاسيوم. طيب ماذا بالنسبة للعناصر التي تحتوي على
مستوى D. كيف يتم تحديد المجموعة التي تنتمي إليها؟ لنأخذ على سبيل المثال عنصر القصدير. توزيعه الإلكتروني، التوزيع الإلكتروني للكريبتون مع 4D10 5s2 5p2 يقع في الدورة الخامسة، كما هو ظاهر أن أكبر مستوى طاقة لديه والمستوى الخامس، إذن هو يقع في الدورة الخامسة. طيب ينتمي إلى أي مجموعة؟ توجد لدينا 5s بها إلكترونين و5p بها إلكترونين أيضا، إذن سيكون 4 إلكترونات. إذن سيكون العنصر ضمن المجموعة الرابعة، الدورة الخامسة المجموعة الرابعة، وبالفعل موجود. طريقة أخرى هي حساب جمع إلكترونات الدي التي يمتلكها، فيكون إذا أردنا أن نقسم حسب أو نحدد موقع المجموعة حسب الرقم 18 مجموعة، فهو يقع في المجموعة 10 إلكترونات في المستوى دي زائد 4 إلكترونات، 2 في اس و2 في بي، إذن أصبح المجموع 14، سيكون 14 إلكترون. إذن سيكون لدينا الرقم المجموعة الرابعة 10، إذا حسبناها حسب الرقم 18 مجموعة، إذن سيكون القصدير في المجموعة الرابعة 10. طيب اليود توزيعه الإلكتروني كريبتون 4D10 5s2 5p5، كما هو واضح أنه يقع في الدورة الخامسة أيضا. لكن في أي مجموعة؟ لو مشينا على نظام ال8 مجموعات الرئيسية، إذن هو يقع في المجموعة السابعة، وهذا صحيح لأن 5s2 و 5p5 2 زائد 5 يساوي 7، إذن يقع في المجموعة السابعة. إذا أردنا أن نحدد موقعه أردنا تحديد موقعه في نظام 18 مجموعة وليس 8 مجموعات الرئيسية، 18، إذن سيكون 10 4D، لدينا 4D10، إذن 10 زائد 2 زائد 5 سيكون 17، إذن هو ضمن مجموعات 18، موقعه يكون في المجموعة 17 وفي الدورة الخامسة. إذن تلاحظ أن عناصر المجموعات من 3 إلى 8 يمكن تحديدها بنظام ال8 مجموعات الرئيسية أو بنظام 18 مجموعة الكلية. طيب ماذا بالنسبة للعناصر الانتقالية؟ كيف يمكن تحديد موقعها؟ يحدد موقعها بنظام 18، بمعنى لو أن كان لدينا مثلا النحاس، التوزيع الإلكتروني له أرغون 3D10 4s1، ستلاحظ أنه يقع في الدورة الرابعة 4s، إذن الدورة الرابعة، المستوى الأخير الخارجي هو المستوى الرابع، إذن رقم الدورة يساوي رقم المستوى الخارجي الأخير، إذن يقع في الدورة الرابعة. طيب في أي مجموعة؟ لو أخذنا 4s1 وأخذنا الإلكترون الأول على أساس أنه لديه إلكترون واحد في المستوى الأخير، سيكون النحاس ينتمي إلى المجموعة الأولى، ولو بحثت في المجموعة الأولى لن تجد النحاس، لذلك هنا يجب ضم الإلكترونات الموجودة في المستوى D الأقل. إذن سيكون لدينا 10 إلكترونات 3D10 زائد إلكترون واحد 4s1، إذن 11، إذن سيكون النحاس ينتمي إلى المجموعة 11. مثال آخر أخير، الحديد Fe توزيعه الإلكتروني أرغون 3D6 4s2. حسب التوزيع الإلكتروني فهو ينتمي إلى الدورة الرابعة، 4s يعني الدورة الرابعة. حسب المجموعة سيكون 3D6 و 4s2، 6 في D و2 في S، إذن سيكون المجموع 8، إذن هو يقع في المجموعة الثامنة بنظام 18 مجموعة.